مع المخابر التحاليل والى اخره اختصاصات. وفوالا ثاني العيادات هي اللي تركزوا عليها اكثر واكثر. فوالا العيادات والصيدليات ثاني لي فارماسيان تخدموا معاهم الى اخره. كاع كل ما يخص بالصحه. ثاني ما ننساش لي سال دو سوان، قاعه العلاج ثاني حاجه مليحه، ثاني يخدموا ما شاء الله. وحاجه اللي نركز لكم عليها بالكم تخدموا مع ليطا صغير تاع الدوله، باسكو يطولوا لكم في الخلاص، راح يقعدوا لكم حتى 6 شهور، كاين دي فوا عام، وين دي فوا 4 شهور، ما على بالكمش وقت يخلصوكم ويدوا عليكم كونتيتي كبيره ويطولوا باش يخلصوكم. ليسونسيال اخدموا مع الخاص احسن من الدوله. بعد ما يكون عندك هاد المعلومات كيفاش تقدر هاد المعلومات تجيبهم على شحال من ميتا والاختصاصات هادو، كيفاش تروح تدور عليهم، تعرف كاع وين كاين طبيب تروح تدور عليه، تعرف الاختصاص تاعو، تعرف واش يحتاج، منها تعرف عليه، منها تدي النيميرو تاعو. كيما انا فوالا واش درت، هاي فوالا نعطيكم ان اكزومبل مالي فارماسيان. فوالا هايليك تحكم على الجوندا تاعك، تروح دور على لي فارماسيان، تدي عليهم لي نيميرو دو تليفون بالكاشي تاعهم باسمهم باش ما تنساش بالادريس تاعهم، تكون بعدا تعود فيها فاتوره وتعود فيها اللي فوق دير من الفوق المعلومات. وهذيك ان شاء الله بربي هذيك ثاني ندير لكم عليها بون. فوالا عندك لي نيميرو تاع لي فارماسيان، تروحوا ثاني تاع لي ميدسان. فوالا هايليك تاع لي ميدسان، هاي عندك سبيسياليست عندك شيروجي، هذا ثاني فوالا يعطيك لي مايل تاعو. من بعد كاع نفهمكم في لي زيطاب لي مايل كيفاش تبعثوا لي في الفاتورات هادو، ما كاينش مشكل. بون تدي لي نيميرو تاع لي ميدسان، تحكي معاهم تقول لهم فوالا راني حاب نفتح، راني رايح نفتح شركه توزيع المواد الطبيه شبه صيدليه، واش تعطي لي رايك نتوما واش تحتاجوا، وانت اوليو راح نعاونك، اوليو تروح تطلع ديبلاسي انا نعود نجيب لك انا. فوالا عرفوا كيفاش تحكوا، سورتو تعودوا على بالكم، تعودوا عندكم معلومات مليحه على لي برودوي، راح الطبيب راح تسمى تجيه المعامله معك جد سهله. هذه فوالا هذه النقطه رانا كملناها عندكم بمختصر. فوالا فوالا نروحوا للريجستر. بون نروحوا للريجستر. فوالا كي تعود عندك الفكره هذه كامل على الفكره هذه على المواد شبه صيدليه، تكون عارفها مليح، وتكون عندك فكره ثانيه مع ليميت على ليميت في المنطقه تاعك العيادات، وديجا تكون حكيت معاهم وديت لي نيميرو تاعهم، وتكون عرفت واش هي لي برودوي اللي يحتاجوهم تقريبا ديما. فوالا وكاين كل اختصاص لي برودوي تاعو. بعدها تروح لغرفه التجاره، ركزوا لي على هذه، تروح لغرفه التجاره تروح لغرفه السجل التجاري، تقول له هذاك ريسبسيونيست، تقول له فوالا حاب نفتح غروسيست لتوزيع مواد شبه صيدليه، حاب نفتح بالجمله، راح يعطيك بعض الاجراءات خفيفه ما با فيها على ما فيهاش بزاف، على اقل مليون رحت فيها. المهم لي زامبور تدفع 400,000 ولا ما عملش، وخيلا فيها 600,000 ولا ما عملش، ما فيهاش حوايج بزاف، عاد اجراءات خفيفه. وهما اللي يركزوا عليها اكثر باش يقدروا يعطوك لي ريجيستر هو اللوكال، سواء يكون لوكال تاعك او بيان يكون لوكال تاع اللوكال تاع شخص اخر صافي كاريه.
زعما يكون عندك عقد ايجار او عقد شراء ملكي، عقد ملكي، باش يقدروا يفتحوا لك ان ريجستر. وهاد اللوكال يفوك يكون شويه كبير، من 60 متر كاري وطلع، باسكو راك راح تفتح غروسيست. هما مدين فكره عليك انك راح تفتح غروسيستوري. هادي بعد ما فهمناها فوالا بون، تروح لغرفة التسجيل التجاري تقول له فوالا حاب نفتح غروسيستوري، يعطيك الإجراءات هذه جد سهلة كما قلت لكم. هما رايحين يديروجوك بلا ما نخلطكم، باسكو فيها لا بونك، فيها لي زامبو، فيها الاجراءات تاع ماكسيموم تدي يومين. عندك كاين حاجه هي الكارت فيسكال. كارت فيسكال هذه شويه طول، مي هذه تجي بعد الريجيستر، بعد الكاشي. فوالا ها عندك، نعطيكم مثال على هذا الكاشي. تدي وقت على اقل شهر، الا كثرت تدي شهر ونص. وثاني فيها تفتح حساب في البنك بعد ما تخرج ريجستر. فوالا وهما الريجستر كيتكمل اجراءات هذوك تاع يومين في 24 ساعه يعطوه لك في 24 ساعه فقط. فوالا تروح تخرج به الكاشي تاعك كيما هذا. فوالا هاي اسم الشركه تاعي فيغاس سونتي. تخرج به الكاشي هذا تاع الكاشي. واش يطلب لك؟ يقول لك اعطيني فوتوكوبي تاع الريجستر، اعطيني التصاور، واعطيني الفوتوكوبي تاع لاكارت. والصلاه على النبي عليه الف صلاه وسلام. هي برك بعد ما تخرج الريجستر لاكارت فيسكال طول شوي، يخرج الكاشي صاي تبدا تركز على العمل تاعك. والكارت فيسكال هي هي تقدر تبدا تخدم نورمال، مي وشنو يحتاجوها بعض لي فورنيسور. كيفاش يحتاجوها؟ كاين واحد لي فورنيسور كتبدا تخدم معاهم بليشيونس. واش معناتها ليشيونس؟ انه في الديبي تشري عليهم بالدراهم، ومن بعد دوموندي تقول لهم ديروا لي ليشيونس، يقولوا لك اوكي، يعطوك شهرين. هذه واش معناتها ليشيونس؟ كاين اللي يعطيك شهرين، كاين اللي يعطيك شهر، كل فورنيسور واش يخرج عليه. يعني تدي عليهم بالكريدي ومن بعد تبدا تخلصهم. فوالا تدي عليهم بالكريدي ومن بعد تخلصهم. هذه ليشيونس. واش معناتها ليشيونس؟ فوالا هادو هما الاجراءات جد سهله والله، ما فيها حتى صعوبه. كاينه حاجه تانية كي توصلوا لكازنوس، باسكو الاجراءات كي تبداو فيها توصلوا لكازنوس يقولوا لكم خلصونا 6 ملايين. انت الا ما عندكش مكنه تخلصها في ديك اللحظه، حتى ابري 6 موا بعد 6 شهور خلص تقدر تخلص هذيك 6 ملايين. مش لازم تخلصها من الديبي. ولين ننصحكم بها كتر وكتر، ركز لكم عليها في هذه العمليه تاع الكازنوس والاخر. ماذا بكم تبداو من شهر جونفي وبيان فوتوا اوت وبداو، باسكو علاش لو كان تبداو باغ اكزومبل. نعطيكم مثال، كاين شهر جونفي نتوما تروحوا تبداو باغ اكزومبل تبداو في افريل 2019. تبداو في افريل 2019، افريل مي جوان جويي، ميم با 4 موا تلقاو روحكم تخلصوا. هذه ركزوا عليها مليح. يفوك تخدموا العام 6 شهور الاولين كاملين باش تخلصوهم. هذه ركزوا عليها. فوق تبداو صديق قريب الموا هذاك تاع الاوت. هي نورمالمون في اوت مي اجون فيفري مارس افريل جوان استغفر الله جوان. فوالا الشهر السادس. ثاني كاينه حاجه واحده اخرى باغ اكزومبل في 2019 تروحوا تبداو كاين جوان، تبداو في جويي. تقولوا والو نفوتوا جوان نبداو في جويي.
نبداو في جويي نو بالكم، باسكو علاش راح يحسبوا لكم الشهور الاولى، راح يحسبوا لكم جونفي فيفري مارس افريل ماي جوان، وتخلصوا هذيك 6 ملاين. ما نتوما ما خدمتوش، ما ديجا ما فتحتوا لا ني ريجستر ني والو، تروحوا تخلصوا ديك 6 ملاين وتبداو الخدمه تاعكم. الور ننصحكم، كاين عندكم خيارين، يا تبداو قبل شهر جوان en 2019 ou bien تبداو بعد، او بيان تبداو تاني. المهم ليسونس يكون قبل 6 شهور باش ما تروح لكمش هذيك الاخر، او بيان تبداو الا زعما جاكم اوت وفات كيما دوك حنا رانا في سبتمبر تروحوا تفتحوا درك نو راح ما يحسبوا لكم هذيك تاع 6 ملايين. استناو يدخل 2020 وبداو 2020 وبداو. هذه النصيحه اللي ننصحها لكم، واللي ما فهمنيش في هذه النقطه نزيد نشرح له، ما كاش مشكل. بون نشكركم على هذا الاهتمام لهذا الموضوع، و اي استفسار ان شاء الله رانا هنايا. وهاد اني فتحت لكم قناه خاصه بهذه المواضيع. اليوم راني بديت لكم كيفاش تبداو لي زيتاب اللي تبداو فيهم، وان شاء الله يا ربي راح ثاني ندير لكم دي ستاج في لي برودوي، نقول لكم شنو البرودوي اللي يمشوا واللي ما يمشوش باذن الله. بون ثاني وعدتكم، قلت لكم نعطيكم بعض اللي خدمت معاهم انا. باغ اكزومبل هادو فوالا، هادو شركه RDCM فوالا. هاي ليك لا يتبان مليح لو نيميرو دو تيليفون فوالا. عامليك لي برودوي ان شاء الله هادو كاع كامل ندير لكم عليهم، نعطيكم عليهم معلومات. كاين هذا فوالا شوفوه مليح، ومن بعد نفهمكم في لونتيت كيفاش تخدم كيفاش هادي كاع ان شاء الله ندير لكم عليها مواضيع. هذه تخص بالمواد الطبيه، هذه تخص باغ اكزومبل تقدروا تخدموا حتى الحليب تاع ولاد صغار، تخدموا لا فارين فوالا بابا. هادو ثاني لابوراتوار فوالا. هاي ليك ديستريبيتور فوالا، ماشي لابور دو برودوي alimentaire فوالا بري ديتايي. انا شوفوا هادي هاو لو نيميرو دو تيليفون تاعهم، باش تجيبوا الحليب تجيبوا الاخر بري دو غرو. فوالا هادي بور لو مومون هادي اللي عندي. ميم كاينه فكره ثاني تقدروا باغ اكزومبل كيما اوان بيمبو لي كوش بور بيبي اي اوان اولويز البنات كنت تفهموها. فوالا ها عندك يعطوك ليستينغ. بعد فهمكم ثاني هذه واش معناتها ليستينغ، كاين حوايج بزاف فوالا. ها عندك لو نيميرو دو تيليفون اللي يحب ثاني يدي معلومه. ميم عندي تاع لابوغاتوار تاع بور لي ميديكامون، الوقت الحالي راه مش عندي، كي نجيبها ان شاء الله نوريها لكم لا بروشين فوا. فوالا بالنسبه اليوم هنا الموضوع تاعنا يكمل، واي استفسارات ان شاء الله بربي راح نكون في حسن ظنكم. شكرا وبارك الله فيكم.